Allô? Oui. Oui. Oui, monsieur. Yalla, ça sera la dernière partie. Kautar, tu parles? Monsieur. بلاتي خد دير la main باش نعطيك la parole. يلا. Oui, Kautar. Ben Juja. Vas-y. Allô? بلاتي شوفوا حفصة الصيحي. حفصة؟ Oui. Allô? Kautar, oui, Kautar, continue ton travail, oui. Oui, monsieur. قلت لك Oui. غتكون هابطة من بلوس لانفيني أها. غتكون غدا وفين غادي تضرب؟ وكتقرب لهداك لاسامبل Mhm. Mhm. وغدوز من موان 1,6 Très bien. غتكون هو الأول دايزة من موان 1,6 وغتضرب في هذيك لا طونجونت أها. وغتكون تاني. Très bien. حفصة؟ وي كوثر كملي بنتي اسمحي لي. دونك غادي تتم جايه هابطه غادي ها فين غينفعوني هاد لي بوين دانترسيكسيون. وي دونك غادي وي تكون هي مسيو قلت لك هابطه غدوز من موان اسامبتوتي. 0,6 تري بيان بتهبط هنايا. il va frapper غضرب فين؟ في لا طونجونت اييه في لا طونجونت غتطلع وغدا وغتقرب للإيكغيك الاي. المستقيم إيكغيك. تري وي بيان. دونك هنايا بلاتي وفوزيناج دو عاوتاني وفوزيناج دو بلوس لانفيني غادي تكون اسامبتوت. غيكون هذا الضغوط اسامبتوت. دونك غتكون لا كورب سوا دايره هكا سوا دايره هكا. دونك ا تون افي شكون هو اللي بلو اللي الفوق مسيو للفوق؟ تري تاني بيان. اللي الفوق. وي يلا اذا غادي بلاتي غادي نمسح انا هذا. دونك وغادي نحاول انها يعني غادي تدوز من هاد لي بوين هادو غادي تدوز من هاد لو بوين وتكون وغادي غدا وكتقرب. وكتقرب صافي جو في ماريتي تقريبا ماشي باراليل ولكن خصني ما يكونش هادشي باراليل. وي ما خصنيش يكون باراليل باردون. صافي اذا والمهم تكون سيميتريك. غادي نديرو وي حنايا غادي اون فوالا اون سو كونتونتي بهاد لا بارتي هادي باش تكون صافي. ها هي راه هنا اسامبتوت صافي. وكتبان لينا لا كوب هي كتبان لينا بان باردون. غادي نرفع شويه تيبان لكم دابا مزيان لا كوب كتبان. غادي وي نحاول كتبان مزيان. ناخذ نيت ندير هنا شويه ديال فوالا باش تبان نيت تقريبا ونمسح شويه. نحاول نبينهم يكونوا نيت سيميتريك قد اللي الفوق قد اللي وي التحت تكون بحال وي بحال اكزاكتومون. فوالا اذا هذه لا ريبريزونطاسيون ديال هذيك لا كوب. شكرا بزاف كوثر. وي. شكرا ميرسي. يسرى. مش عارفك بغيتي نسولك نعم. موان 5 وموان زا ديما دوك لي زيماج اللي كيكونوا لتحت. نعم بلاتي غادي نرجع. وي موان 5 و موان 5 وموان وموان زا ديما تيكونوا في ديال إيكغيك. اه لان شوفي لان هاد لا لين هادي فيها اكس وهاد لا لين هادي راه كتبوا فيها اف دو اكس. يعني دونك هادو كاينين في وي ايكغيك وهادو لي زيكس ديالهم. صافي وي وي مسيو سي بون. ميرسي شكرا. وي اذا نمشيو للجوجيبرا نتاكدوا من هاد لا ريبونس. نشوفوا نيت اون فا كومباري لي دو لو ريزولتا ديالنا. دونك هنا قلنا x moins 1 plus 1 sur x plus 2. x plus 2 voilà. وغادي نرسموا دوك لي دغوات اللي لا دغوات اسامبتوت y égale x moins 1 باش يبان لكم اكثر. ونرسموا x égale moins 2 لي دو اسامبتوت. واحد فيرتيك هذا اللي درت اوبليك والاخر فيرتيكال باش يبان لكم اكثر. فوالا اذا شفتوها دابا كيبان بانه واضح. فوالا شتي غادي نهبط اكزاكتومون. دونك انا راه ها انت شتي كي داير لي وريتكم قبيله. ها انت شتي ما حدك غادي للموان انفيني وهي كيقرب. جي با تراسي هذاك اكس يقرا موان 2 ها هو غادي نتراسي شتي. فوالا وتا انا ملي غادي هذا اسامبتوت هو غادي يقرب ليه. وهذا لا كورب اي سيميتريك بارابور هاد لو بوان. ولكن باش تنقولولهاش امبير حيت كون كانت امبير غتكون سيميتريك بارابور او. داكور. جو في اكتيفي لي ميو عندكم تكونوا دايرين شي كارثه
pour tout le monde. Est-ce que c'est clair في هذا الشيء اللي درنا دابا لحد الآن؟ مزيان؟ وي مسيو عفاك بغيتي نسولك واحد السؤال. Oui. Claire, monsieur, merci. Oui يسرى خذي la main بلاتي. أنا عطيتك la parole دابا. Active le son. Active le son, Yusra. Oui, شكون مول أوبو؟ أوبو. هنا بس خولة. Oui. بس عفاك عندي اون كاستيون. علاش في الاول ديال التمرين حسبنا ديريكتومون اف ديال 2 ا موان اكس تساوي 2 بي موان اف دو اكس، ما حسبناش ديك الاخرى ديال اف موان اكس تساوي اف دو اكس. حتى هذه كنستعملوها إلا عندنا بلاتي نشوفوا شي واحد إلا عنده لا ريبونس إلا عنده سمعتوا لا كيستيون. شكون اللي عنده لا ريبونس؟ ما بغيتش نجاوب أنا. شكون اللي لا جاوب مش لينا؟ عارفك ممكن تعاود خولة. قالت لي أستاذ في الأول علاش حسبنا اف دو 2 ا موان اكس ايكال 2 بي موان اف دو اكس وما حسبناهاش. بلاتي غادي نرجع نكتبها لكم. قالت لك أستاذ علاش حسبنا هذه وما حسبناش الأخرى اللي هي اف دو 2 ا موان اكس كتساوي اف دو اكس، وهذه اللي جايه في التمرين الجاي. وي شيماء. Mettre parce qu'on a un centre de symétrie. اي اكزاكتومون. حتى هذه كتعطينا السونتر دو سيمتري اللي Centre de هو symétrie au السونتر، oméga ou والاخر كيكون اكس دو axe, سيمتري. axe de symétrie. Oui. صافي. Oui. وهذه J'ai déjà Galilina montré que oméga est un centre de symétrie de la courbe. Donc, très bien. on doit la déduire. Très bien. On va le déduire. وهو راه ما كيخليكش اتونسيون، ما تيخليكش تلقاي انت داك السونتر، سي ديفيسيل. Oui, oui, c'est ça. هو كيقول لك هي مونطري كو، تعطيه لك وتقول لك مونطري كو. صافي. Oui, oui, maître. يلا ميرسي. داكور مسيو. وانا ما كيسيون اللي ما وي يسرى. دوك مسيو دوك الاسهم هكا ما كيكونوش في الجيوجبرا كاع ما كاينين. اين اسهم اشنو كيقولوا لهم؟ هادو لي طونجونت، لي زاسامبتود اللي هادو كنديروا باسهم صغار بحال هكا. لا دابا غير حنا حيت ديبيوتون كنعاونوا راسنا بهم. اما هما كيعطوا دابا بلاتي بنسولك شنو هي السي اف هنا؟ شنو هو لا كورب دو اف؟ هي هذيك اللي بالبلو سيل فقط. ايوا دابا انت دابا انت جيوجيبرا فاش كتعطيه انت السي اف راه هو خصو يعطيك غير السي اف. داكوغ. فهمتي؟ كيرسم لك هو غير لا كورب. كيعطيناش كيفاش كنرسمو. هو داك الشيء كيفاش كنرسمو هو مبروغرامي لداخل. دابا هو راه مبروغرامي على هاد لي طونجون ديجا هو داك الشيء ما كيبان لينا. وي دابا حنا بحال اون ديكوفر لا مانيير دو ترافاي ديال الجيوجيبرا كيفاش هو خدام لداخل. داكوغ لانفورماتيك تنديرو حنايا هكا. حنا فوالا من بعد نقدروا نبرمجوه. راه هو تيتسمى اوبن سورس. بعدا راه يقدر راه تيقدر كاع نزيد انا فيه كاين واحد البلاصه كنزيد فيه انا كاع دي زابليكاسيون فيه. اتفقنا دي فونكسيون فيه. وي هو من بعد كيرسم لك هو تيستعملهم لداخل، ولكن تيعطيك هو تجيب لك هي الريزولتا. هي الريزولتا فينال. وي هذا هو لو ترافاي ديال لي زابليكاسيون. حتى في واتساب وداك الشيء راه ما تيبانلكش انت الكوداج اللي تيوقع لداخل ملي كتونفوي. وي مسيو. وي فهمت. راه كيوصلوا لي 0 لي 1 ولكن ما كيبانولكش لي 0 لي 1 اللي كيتصيفطوا. صافي. وي مسيو فهمت. سي شكرا. بون. لا شكون عجب. اذا شكون اللي عنده شي سؤال؟ الا ما عندكم سؤال نديرو 555 باش ندوزو لا ديرنيير فونكسيون. داكور ميرسي بور لا. حفصه السيحي لا دوزيام فوا ما بغاش يخدم. هبه اغرار 55 حفصه السيحي 55 ماشي مشكله. حفصه اون فا ريكوبيري. حاولوا المره الجايه الا كان شي لايف حاولوا ديروا نتوما بيناتكم شي ايسي باش يعني باش تيستيو بعدا واش كاين لو سون. صافي سي بون. البازيم فين هو البازيم؟ خرج. بازيم خرج واقيلا. Oui. Alors, on passe maintenant à la dernière fonction. La fonction suivante. احنا دابا لي تيب اللي درنا fonction polynomiale, fonction rationnelle. غتكون fonction irrationnelle. D'accord? غادي تكون هي la fonction suivante racine ديال اللي فيها دوك لي ليميت اللي فيهم الغاسين. صافي. Voilà.
دريناو عليها. دونك هادي بغينا نديرو لها ليتود. انا غادي نعطيكم لي زيتاب سو فورم دو كيستيون. دونك اولا déterminer le domaine de définition. D'accord. Alors le domaine, شكون اللي يعطينا le domaine؟ quelqu'un يعطينا le domaine. Donc le domaine خص يكون كوثر المنجوجة. وي وي مسيو خص يكون في خلف الصفر داكشي داخل الغاسي. لا ماشي خلف الصفر. أكبر وسيلة أكبر. supérieur. Très bien. شيماء. Supérieur ou égal à 0. Très bien. يسرا. supérieur ou égal à 0. Très bien. داك الانتيريور لأن ما عندكش Oui, المقام. le polynôme, oui. Très bien. Donc سيكون supérieur ou égal à 0. كيفاش نبينوا هذه؟ خصنا نحلوا هذا المتراجع. Oui, mettre دلتا نديرو égal à 0 ونشوفوا بلاتي ماشي بلاتي بدلتا. سمحوا لي. غنضرب دلتا. شيماء tu parles باش ينظموا مزيان. وبحال شوف بحال هضر واحد بحال هضرتو كاملين راه سي با غراف. يلا بحال ما يتقلق حتى شي واحد عافاكم. راه كلشي دابا نعطيه لا بارول. يلا دونك غنديرو دلتا ياك. Oui. X au carré moins 3x plus 2. Ah oui, نديرو directement. دلتا بي كاري Moins 4ac اللي هي moins شوف. 3 au carré. انا غادي نعطيك لي ريبونس لي سوليسيون ديريكتومون صافي. D'accord, d'accord. انا غادي نعطيك لي ريبونس. راه عرفنا دلتا كيفاش كنلقاوها. دونك اكس 1 هي 1 و اكس 2 هو 2. يلا D'accord. غنديرو le tableau de Stein. تري بيان. واش نقدروا نجاوبوا على هذه ديريكتومون بلا طابلو دو سين؟ Euh, راه نقدروا نديرو ديريكتومون بيكون عندنا plus. à l'extérieur le Je signe de dois A. écrire. ماشي Ah oui, مشكل. oui, signe de A contraire. Donc, غيكون عندنا le domaine de définition 1, 2. المجال بوزيتيف. المجال بوزيتيف. Donc, يسرى. وي يسرى. monsieur من non, موين maître غيكون عندنا moins l'infini 1, union 2 plus l'infini. Très bien. Fedwa Jadi, tu es d'accord? Tu es d'accord, Fedwa? وي مسيو. Oui. غنحطو بولينوم ونديرو لداخل سين يلا نتوما ضروري خصنا نديرو لو طابلو. ها هو لو طابلو. moins l'infini 1 moins l'infini 1 Plus 2 plus plus moins. l'infini. Aïe, très bien. إذا à l'extérieur positif. إذا moins l'infini. Oui, 1 1 union 2 union, plus 2 l'infini. plus 2 l'infini. plus l'infini. Oui, on Très va bien. fermer حيت عندنا ou égal. واش هاد le domaine réalise une certaine symétrie à votre avis? Non, non, non non. non Non, maître. non. Ah bon? maître حيت maître كون مثلا كان عندنا moins l'infini moins 2 union 2 plus. أنا نرسم لكم le domaine. Moins l'infini تال 1 union 2 2 plus plus l'infini. l'infini. واش كاين شي symétrie؟ Non monsieur. maître كاينه la symétrie je pense. كاينه لا سيمتري. وي Oui. حتى انا لا سيمتري كنشوفها بارابور ا زيرو. Oui. صافي. اذا كاينه اون سيمتري. وغناخدو moins 2 oui moins 2 راه inclus في Oui. moins l'infini 1. Oui. بلاتي دابا بلاتي. Donc كاينه la symétrie. باردون ماشي هذا. دونك هذا راه ان اي دمي. باردون ماشي زيرو. ان اي دمي. ولكن ها زيرو فين كاين. ولكن هاد نورمالمون هاد لو دومين نقدروا نقسموه لجوج ديال لي مواتي قد. Oui, c'est ça. oui دونك راه هنا اون دوت بان غتكون عندنا واحد سيمتري. عرفتي اش غيكون عندنا؟ غيكون عندنا اكس دو سيمتري. هاد لا كورب غتكون سيمتريك بارابور لواحد لاكس اللي هو نيت. راه دابا راه وريتو لكم اللي هو اللي قلتي لنا قبيله غنديرو قلتي الطاوله انها غتساوي اف دو اكس. اي دابا هذه هي فين غادي تكون عندنا اف دو 2 ا موان اكس ايكال اف دو اكس. égale à f de x. F de أي. x, oui. اكزاكتومون. صافي. يلا ميرسي. شكرا. يلا شكرا جزيلا. وندوزو لا دوزيام كيستيون. دونك قال لك ثم النهايه ديال اف عند بلس لانفيني. بلس لانفيني. لا دابا السؤال التالي هو هذا نيت. مونطري كو. اذا السؤال الثاني مونطري كو لا دروات لا دروات نسميها دلتا اللي المعادله ديالتها x égale 3 sur 2 est un axe de symétrie. Est un axe, pardon,
est un axe de symétrie pour la courbe CF. D'accord? نشوفوا خولة. Oui, خولة. Monsieur, avec une question. علاش Oui. ما خرجناش في الدومين دو ديفينيسيون 1 ou 2 علاش؟ لأن بلاتي اسكو ان بوز ان بروبليم؟ عوضي ب 1 اش بيعطيك؟ يعطيك زيرو. وغاسين زيرو شنو هي؟ هي زيرو. الا درتيها في كالكولاتريس ما تعطيك ان نومبر، دونك راه هادي اون بو كالكولي ليماج، دونك ما عندناش مشكل. عرفتي فوقاش غتكون هنايا اوفير يكون عندنا مشكل؟ يكون عندنا مشكل عندنا المقام. الا كان غاسور ازر هكا الا كانت هكا 1 سور غاسين هي اللي كنديرو هنا ستريكت، لان كاينه في المقام. واش اتفقنا؟ شكرا. صافي. دونك او دو ما عندناش فيها حتى مشكل. يلا très bien. Alors on passe. Alors je vais effacer la partie هادي. يلا شكون اللي جاوب لي على هذا السؤال هذا؟ Montrer que la droite delta x égale à 3 sur 2 est un axe de symétrie. نشوفوا quelqu'un d'autre اللي ما دارش. نسيبه فين هي نسيبه؟ نسيبه est-ce qu'elle est sortie نسيبه؟ وسيلة. شوفوا. يلا كوثر. كوثر oui. Oui, monsieur. غنحسبوا اف اللي Très bien. On a d'abord, on a le domaine de définition et symétrique par rapport, et symétrique, pardon, par rapport à 3 sur 2. Par rapport 2. Ah oui. à 3 sur 2. لأن 3 sur 2 كتجي في الوسط بيناتهم. ونحسبوا f de 2a moins x. moins x ونديرو سي تيغال اف لي اكس. Très bien. إذا خصنا نبينوا هذه، دونك غنبداو بهذه ونمشيو لهذه نوصلوا لها. وي. إذا f de 2a moins x عطيني la réponse. هي 3 moins x. Très bien. f de 3 moins x ونعوضوها. وي. بينا نعوضوها بلاصة هذيك la fonction. Racine ديال x au carré Moins 3x plus 2. moins 3x plus 2. Très bien. Très bien. يلا بلاتي تسمح لي. هاني رجعت l'écran. صافي. Oui. Donc c'est 3 moins x le tout au carré. هاد 3 moins x غنعوضها كلها بلاصة د x. Oui. Moins 3 facteur de 3 moins x plus 2. plus 2. يلا غادي نشروا هادي. دونك إلا نشرتوها أنا نخلي لكم الفرصة. دونك 9 moins 6x plus x carré moins 9 plus 3x plus 2. Oui. غادي خصنا نوصلوا لهاد عاوتاني لهاد الغاسين بحال هاد الغاسين ديال هادي بحال ما درنا والو. وي. إذا x carré غتمشي 9 مع 9. 9 مع 9 غتمشي. بتبقى moins 6 plus 3 هي moins 3. Moins 3 plus 2. Ça Très bien. Voilà. Et dans le domaine d'études, il suffit de l'étudier. On va dire l'étude fait 2 plus l'infini. On va dire l'étude 3 sur 2. Ça fait 2 plus l'infini. D'accord. Il y en a 3 sur 2. 3 sur 2. Mais 3 sur 2. Là. هذاك لا 3 sur 2 جايه في الوسط. ولكن لو دومين راه هو من موال انفيني ل 1 union 2 plus l'infini. إذا ها les intervalles اللي خصنا نخدموا عليهم. دونك حنا غادي دونك 2 2 plus l'infini. ماشي ديما كيكون داك اكس اللي كيعطيونا. ماشي ديما هذاك اكس اللي كيعطيونا ماشي ديما كيكون تينتمي لو دومين. في لو دومين صافي. ماشي بالضروره. ميرسي. صافي. صافي ميرسي. هو كيقسم لك لو دومين تيكون لا مواتي. جو طون بري. ميرسي. تيكون في الوسط بيناتهم. يقدر يكون يقدر ما يكونش. يلا دونك حنا دابا هنا ميرسي شكرا. دونك يلا بوغ افونسي باش ما نزيدوش نتعطلوا بزاف. دابا في بلوس حنا عندنا لو دومين ديتود هو 2 بلس لانفيني. داكوغ. دونك ليماج دو 2 هي 0. اذا ليميت اون x quand x égale à 2 de f de x هي 0. دونك سي f de 2 اللي هي 0. دونك هذه ما غتعطينا حتى شي برونش. غادي نكالكوليو ليميت في بلس لانفيني. Alors, la limite de plus l'infini de f de x, il y a la limite quand x tend vers plus l'infini, il y a la racine, il y a x carré moins 3x plus 2. Il y a plus l'infini, car limite là, dans la racine, il suffit de calculer la limite à l'intérieur. Car limite de plus l'infini de x carré moins 3x plus 2, il y a limite de x carré, il y a plus infini. D'accord?
Alors, هنا عندنا مشكل. عندنا مشكل ديال عندنا l'infini. D'accord? Donc, on peut prouver que la droite delta ou la droite D, on se met à la droite D d'équation y égale x moins 3 sur 2. لاحظوا معايا غالبا هاد l'asymptote كتكون معطيه بالايكواسيون ريدويت. هذه غتكون étude asymptote oblique. Asymptote oblique au voisinage de plus l'infini فين خدامين. Oblique au voisinage de plus l'infini. Comment on veut prouver? On peut prouver ça en calculant la limite de plus l'infini de f de x, pardon, quand x tend vers plus l'infini, de f de x moins y. يعني moins x moins 3 sur 2. D'accord? Maintenant, il y a la limite quand x tend vers plus l'infini, il y a la racine de x carré moins 3x plus 2, moins x plus 3 sur 2. عقلتوا على هذا التيب دو ليميت؟ هذا التيب دو ليميت راه كنا خدمنا عليه. دونك انا بغيت نطلب منكم دابا à votre avis est-ce qu'on va factoriser ou là on va multiplier par le conjugué à votre avis? Est-ce qu'on va factoriser ou bien multiplier par le conjugué? Oui, faites voir. Faites voir. Oui, Sheima. Oui, Kautari Sheima. Activez Factorisation. Très factorisation. Factorisation. Oui, pourquoi? Monsieur, le conjugué انا كنقول mettre واقيلا le conjugué علاش؟ وي احتد x هذاك لو كاري ديال le carré oui واحد فيكم يهضروا يلا شيماء. صافي يا يسرى يلا سير شيماء. وي حيتاش لو كاري اللي كاين في لا راسين ايغال لذاك الا درنا مثلا لو كاري الموان اكس نعم عطاتنا ايغال هذاك لو كاري اللي كاين في وسط لا راسين هو اكس كاري. تري بيان فوالا اكزاكتومون. حيت الا درنا داك التيست غادي نلقاو بان هذا لو نومبر هذا اللي هنا في هاد لا راسين الا خدينا لو بلو غون الا خلينا لو بلو غون تيرم راسين اكس كاري هنايا بتبقى لنا موان اكس. هذا هو دونك لا فالور ابسولو دو اكس موان اكس هي راسين فالور ابسولو وبيسكو بلوس لانفيني بيكون اكس بيعطينا زيرو. وي فوالا دونك لا فاكتوريزاسيون ما تعطينا والو ماشي ما خداماش في هذا. دونك خصنا نديرو الكونجوغي. conjugué oui D'accord. Alors, on a le conjugué, je vais vous laisser le soin de l'autre. Donc, on a le conjugué. Je vais vous donner juste le résultat direct. Donc, on a plus l'infini. Le foc. Je vais déchirer le foc. Je vais déchirer moins 1 sur 4. D'accord. Moins 1 sur 4. Ou le tard, je vais déchirer racine de x carré moins 3x plus 2. Normalement, elle dit moins, il a factorisé ténéblement, x moins 3 sur 2. Tu voulais plus x plus moins 3 sur 2. Ça fait, elle tend vers moins 1 sur 4, elle a le fougra moins 1 sur 4. Elle a plus l'infini, donc moins 1 sur 4, elle a plus l'infini, et 0. Donc, c'est une asymptote oblique. D'accord? Donc, on a l'asymptote oblique. يلا هاد السؤال موالي تا هو زوين واحد السؤال دونك تا هو خصنا نتريتيوه. شوفوا معايا دونك لاحظوا معايا بان شاك فونكسيون تيكون دونك نتوما خص كاع لي كيستيون ديال ليتود دو فونكسيون كون ضابطهم صافي. يعني وعلى حسب لي كيستيون. دابا شو هذا السؤال راه جامي طرحوه لينا في الامثله السابقه ودابا غادي نلقاوه. الوغ étudier شوف معايا لا ديريفابيليتي. ها حنا دابا سولونا على la dérivabilité de f à droite de 2 à droite de 2 لأننا خدام في l'intervalle 2 plus l'infini, je répète. Donc à droite de 2, puis interpréter ce résultat graphiquement. Ce résultat graphiquement. يلا إذا كيفاش غادي ندير لهاد لا كيسيون هادي à votre avis? Donc comment on va répondre? Oui Yusra. Vas-y. شو غادي نحسبوا الليميت ديال x tend vers 2 plus ولا مع 2 à gauche ولا à droite? À droite. 2 plus ديال f de x moins f de 2 sur x moins 2.
Très bien. Donc, tu vois, x moins 2. Et on va remplacer limite quand x tend vers f de 2 il y a 0 bêta. Donc, on a f de d'accord. x, il y a Racine la racine. Racine x au x carré. carré, moins 3x plus Euh, 2 sur x moins 2. oui, on dit le conjugué هنايا. شنو هو الكونجوغي؟ هو Euh, غتولي عندنا نضربو x au carré moins 3x plus 2 sur x moins 2 facteur de x au carré racine de x au carré moins 3x très plus très 2. bien. Bravo. حسن جدا. Voilà. غادي نضربو في هذا في lui-même. Oui, oui, دونك باش تولي عندي هنا دونك هنا غتولي x moins 2 ضربنا الفوق غادي نضربو حتى لتحت. oui, علاش ضربنا في lui-même؟ هي باش نقدروا نفاكتوريزيه هو لان كاينه واحد x moins 2 oui. خالقه لي المشكل غنعمل له الفوق والتحت. غنعمل بها الفوق oui, oui. ها هي. تولي x moins 2 ديال x plus 1. Plus Euh, 1, m- moins 1. moins 1, moins 1, Moins 1. pardon. Moins 2, moins Oui, 1, il y oui, a oui. 2. حسن Oui. جدا. Bravo, bravo عليك. Très bien. On a بتبقى لي هذيك la racine. Pardon. Racine de x carré moins 3x plus 2. هنا صافي غادي نعوض نعوض وغتخرج غتخرج لي الاولى انا تمشي لي ال1 وهذه غادي تمشي لي ل0 0 اش شنو هو لو سين ديال تحت plus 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 0 donc plus plus l'infini. اي اذا لا ريبونس اسكو لي ديريفابل Non, نو non, n'est pas دونك dérivable. دابا بلاتي السؤال على لا ديريفابيليتي هو هذا الجواب ديالو غيكون نقولوا نو دونك اف ني با ديريفابل n'est pas Oui, dérivable à droite. شنو هي de 2. l'interprétation graphique ديال هادشي dérivable en 2 plus interprétation Admis une demi-tangente verticale oui voici là aussi vas-y parle dirigée. aussi Monsieur, interprétation F admet une demi-tangente verticale أها. dirigée vers le haut. très bien هادشي اللي بغيت تقولي يا يسرا ياك بنتي Oui, oui, oui. très bien CF نقدروا نحدوا le point. admet une demi-tangente راه هو 2 0 Oui, demi-tangente voilà verticale حسن جدا dirigée Ver- On dirait verticale علاش vers le لقينا haut. بلس لانفيني حيت l'eau, insigne. حتى هنا ليميت دو le même. بلس ولقينا بلس لانفيني Oui. vers le haut à droite بلاتي pardon à droite du point de point اللي غنسميه مثلا un point A A, les A, coordonnées les F de A. coordonnées ديالي 2 0 0 lié à A. حيت ليماج دو 2 هي 0 قبيله Oui, فاش درنا لي سوليسيون لقيناهم هي 0 داكور oui, monsieur. فوالا اذا اخر ايتاب اللي بقات ليا قبل ما نديروا شنو هو لو تابلو دو فارياسيون اهم حاجه صافي شكون شي واحد متطوع يدير لنا اف بريم سي فو بلي يلا صبروا معايا ما بقاش قد ما فات يلا ليميت داكور اتونسيون هنايا عندنا غاسين الا درنا الديريفي كتقلب الغاسين كتولي لتحت دونك اون ا دي اون كلاس سي فو رابلي بيان بان ملي كندوزو في الديريفي ديال الفونكسيون راسيونيل كيتفتح المجال دونك غادي نديرو 2 اوفير بلس واصلا راه اف بريم هي قلنا اف ني با ديريفابل في 2 اذا اف بريم ما غاديش تكون ديفيني في 2 راه يلاه لقيناها دابا ني با ديريفابل وي شيماء وي ماتر بغيت نقول لك غير ديري كيفاش اف نحسب بريم يلا اف وي بريم هي غادي racine de i moins 3x plus 2 prime est égal اللي هي x au carré moins 3x plus 2 prime حسن جدا sur 2 fois racine de x au carré moins 3x plus 2. très bien racine de e prime je rappelle il y a u prime elle a E prime sur 2 deux racines racine u e. حسن Oui. جدا اذا في الفوق باش يطلع شحال 2x 2x moins 3 sur 2 2 racine x au carré moins 3x plus 2. فوالا هو شوف ما يخلعنيش انا هذا الغاسين ما Oui. يتخلاش لان في الاخر انا اللي غنحتاج هو هي جوست لو سين ديالها اذا لو سين دو اف بريم ديبون دو سين دو 2x moins 3 2x moins 3 oui حيت Très ديجا bien. المقام هذا موجب. المقام موجب حسن جدا وي فوالا يلا اذا دابا بلاتي اسمحوا لي غادي نرجع اذا غادي ندير لو طابلو دو فارياسيون هي في 2 بلس لانفيني فقط فين غادي ندير وي لو طابلو دو فارياسيون وندير لا كورب ونستنتج بلا سيميتري غادي نستنتج سور تو لو دومين يلا شيماء اعطيني في 2 بلس لانفيني دونك بلاتي هنا عندنا قلنا 2x moins 3 Oui. il va s'annuler fin 3 2x sur 2 exactement Oui. 3 sur 2
بلاتي باردون ولكن راه 2 بتكون 2 هنايا وي دونك راه 3 sur 2 بتكون لتحت قبل قبل منا اذا وي كي غيكون لو سين هنايا دونك اذا اف بريم بوزيتيف بوزيتيف من جهة وي برافو اذا وي بوزيتيف من جهه وهنا اف بريم يا قلنا ني با ديريفابل دونك ني با وي ديفيني دو باغ غنديرو ديك لا دو باغ باغ وي ولكن اتونسيون اف ديفيني في 2 اف وي اف بريم اللي ني با ديفيني حسن جدا صافي اذا بتكون ستريكت وي كروسونت كرواسونت وي l'image de 2 هي 0 والimage de plus l'infini قلنا هي plus l'infini يلا ودابا وصلنا الى la représentation لا ريبريزونطاسيون هي la représentation pour finir هاد طولنا شي شويه وقيله لا تبقى معايا شيماء بقيتي معايا لا يلا لي زوتر نشوف شكون اللي داير واحد الكونفرساسيون فاكتوريزي بار اكزاكتومون وي الوغ غادي نديرو هنايا داك فوالا ها هو لو روبير ديالي وغادي ندير بارابور هذاك ندير هذاك لاكس دو سيميتري دونك هنايا 1 غندير ناخدو هنايا تقريبا فوالا هذا هو لاكس دو سيميتري اللي عندي غادي ندير هنا 0 وندير هنا 1 باردون لا لا خصو يجي هذاك 1 يجي في 1.5 يجي في الوسط ها هو 1 وندير هنا 2 فوالا اكزاكتومون دونك هذا لا دروات x égale 3 sur 2 اذا هنا غندير 3 sur 2 ensuite on doit tracer quoi بلاتي رجع les informations اللي لقينا لقينا demi-tangente verticale demi-tangente verticale fine le point 2 0 ها هي demi-tangente verticale dirigée vers le haut au point A 2 0 إذا 2 0 هنا غادي تكون demi-tangente verticale ها هي très bien مزيان demi-tangente في هذا لو بوين هذا 2 0 وكان عندي 2 1 غادي نديرو هنا طالع من هنا يلا نشوفوا شيماء إلى لوفي سا مان وي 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 شيماء متر ديزولي راه غير ماشي مشكل ديزاكتيفا ليا لو سون ماشي مشكل داكوغ دونك حنا عرفتي اش كنديرو كاع لي زيليمون اللي محتاجينهم داكوغ شوف ديزولي مسيو ميتر وي لي سون ديزاكتيفي ما عليناش ماشي مشكل فهمتي نرجعوا نشوفوا كاع الريكابيتولاتيف اللي درنا لحد الان خلينا هذا لو طابلو دو فارياسيون في بلوس لانفيني كاين واحد كاين قلت لكم قبيله راه كاين اون بو بروفي كيل يا فوالا اون اسيمبتوت اوبليك y égale x moins 3 sur 2 إذا في هذا الفوازيناج دو بلوس لانفيني كاين لاسيمبتوت y égale x moins 3 sur 2 دونك خصني ندير ليه ناخذ 2 بوان اذا الا خدينا x هي 3 sur 2 بلا نلقاو y هي 0 ولا خدينا x هي 2 y شحال تعطينا جوج حيدنا واحد ونص هي 1 اي دمي اذا بيدوز من 3 sur 2 0 بيدوز من هذا لو بوان وبيدوز من 2 1 اي دمي 2 بلاتي شوف هنايا نفترضوا هنايا هي 1 دونك بيدوز من هنا d'accord اذا je vais représenter à la droite ها هي دونك بتدوز من هنا بتدوز من هنا فوالا سبطت تري بيان وغادي نحاول انني نمثلها دونك جو بونس بان المهم حتى من بعد ونشوفوا شنو غادي يكون دابا انا راه خدامي على لا موتي ديال لو دومين دو ديفينيسيون خدامي من دونك هادي سي لا دروات اللي لقينا قبيله دونك باردون غادي نسميها نعطيها سميه دونك هادي هي y égale x moins 3 sur 2 d'accord ensuite donc صافي هادشي اللي لقينا بالنسبه باردون نشوفوا les variations le point la dérivabilité اللي درناها les limites حسبناهم صافي سي تو اذا on va se baser على هاد دونك لا كورب غادي تطلع دونك من هاد لو بوين هذا غادي تطلع فيغ بلوس لانفيني دابا السؤال هو غادي تنطلق من هاد لو بوين الوغ كيف ستنطلق من هاد لو بوين ا اذا لا كورب غنديرها اون روج ولا اون بلو اذا راه هذا هو الدور ديال لا طونجونت وي نشوفوا كوثر معجوجه وي
ما كتمشي لا فونكسيون تاع اكس او كوب. حسن جدا برافو تقريبا وي. غادي تبدا لا غادي تبدا بحال البدايه ديال لا فونكسيون تقريبا لا فونكسيون ماشي كوب لا فونكسيون راسين اكس غاسين اكس يعني هاد لا طونجون فوالا شوفوا شيماء وي ما تمشي بحال لا فونكسيون راسين بحال نص ديال بارابول تري بيان. وواحد القضيه هاد لي طونجونت فيرتيكال لي دومي طونجونت فيرتيكال كيكونوا تعطيونا دائما تيكونوا ملي كيكون الانترفال مقسوم يعني كيعطيونا مثلا ملي كنبغيو نبداو من شي بوين لو ديكلونشمون في شي بوين هكا كنبداو وي بحال كاين لا موتي ديالو في لا فاس الاخرى لا فاس الاخرى اي دونك غادي نبداو تقريبا بلاتي لا طونجونت هي هادي فيرتيكال غنبداو بحال بغينا نطلعوا تقريبا معاه ولكن ان سيغتان مومون غادي نبداو نهربوا عليه داكوغ ولكن ملي غادي نهربوا غنبقاو غاديين جيت بلس لانفيني on va vers quoi يسرى مسيو غير ما نقيسوش ديك لاسامبتوت اذا خصنا نقربوا لها قربوا ليها وي ولكن ما نقيسوهاش اذا دابا يعني ان ليشيل ما كانش مزيان دابا خصني يكون كبرت ليشيل بيبان لكم مزيان دونك غادي تقرب لها سي بون فوالا نحاول نوقف هنايا فوالا تقريبا صافي سي كلير هذا دونك لا موتي هذا السي اف ولكن بلاتي واش هذا السي اف هو هذا نو راه كاينه لوطخ موتي لان الى ضمي ان اكس دو سيميتري شكون اللي يعطيني التتمه كوثر وي مسيو غتبدا من 1 وغتمشي بحالها اذا هنا tu peux me déduire دونك شكون هما دوك لي زوتر اسام طونجون كاينه واحد طونجونت فيرتيكال اخرى بتكون فين كاينه في زيرو لا ماشي في زيرو ماشي في زيرو دونك هاد 2 شنو هو لو سيميتريك دو 2 سي موان 2 يسرى 1 exactement mettre c'est 1 oui très bien c'est 1 مسيو غتكون في 1 très bien دونك بتكون هكا دايره وي 1 مسيو اي ماشي 2 لان دابا حنا لاس دو سيميتري هو هذا واحد 3 سور 2 اذا لاحظوا معايا هاد لا سيميتري نقصات عليا الخدمه بلا ما ندير لا ديريفابيليتي في 1 كون درنا ديريفابيليتي في 1 غنلقاوها كنا غادي نلقاوها ديمي طونجونت اي فيرتيكال اذا دونك متر توجور خصنا ديزولي متر توجور خصنا نديرو اتونسيون لهاد واش عندنا الاسيمتري في لو دومين دو ديفينيسيون عندك الصح وي اكزاكتومون داكوغ دابا خصني لوطخ يعني خصني سيميتريك خصني نرسم سيميتريك ديال هاد لا دغوات يعني كي غادي تكون بتمشي من ان مو لانفيني زعما الان الفوق بنفس الطريقه وي الفوق بنفس الطريقه بحالها حسن اذا يكفي ناخذ شي بوان مثلا هنايا بحال دابا قبيله لقينا 2 ان دومي اذا 1 بيكون ان دومي حتى هو ليماج دو 1 هي ان دومي اذا لا بتكون عندنا اون اوتر سامبتوت اوبليك ها هي بتكون دايره بحال هكا شفتيها وي بحال وي ايوا باردون نشوفوا ما شكون اللي قالنا كونفرساسيون فدوى جادي ديزولي متر مي لو سون اي ديزاكتيفي لا هادي شيماء فدوى tu as oui, dit monsieur. صافي tu as dit un oui بوغ يعني حنايا واخا لا ما درناش حنايا ما قسمناش لكن حسبنا لا ليميت حتى في موان لانفيني هي كانت تعطينا بلوس لانفيني حيت عندنا لا راسين اييه داك الصح صافي ولكن هنا لاحظي ما استنتجتي دونك ابارتيغ دو لا سيميتري استنتج لي زوتر اسامبتوت في هذا لو كوتي هذا استنتجتو ابارتيغ دو سو كوتي اذا دابا بلاتي غادي نكملوا ميرسي شكرا فدوى اذا بور فينير ريال كوثر معجوجه et Yusra je vais vous ouvrir les deux en même temps ريال كوثر مسيو بلاتي يسرا وي نقول لك مسيو غير فاش كيقولنا مسيو نجبدوا لاكس دو سيمتري او لا